كل بلاصة كتفكرني في اي حاجه. بكي كنخلي انا ومخد، كنشبع مخد هايدا وكنغوت، مدمرة وانا حالتي حاله. انا اولا ماشي مدلوله. علاش غنقول لكم ماشي مدلوله؟ تنقول لكم انا شنو كنعمل. اخوانكم، جمعت هنايا، جمعت في البيت، وعندي الحوايج ديال الصفار في بلاصة فين عندي حوايجي وداكشي. كنستف، ما عرفتش هاد story واش غندخل ولا لا، حيت ما كيعجبنيش نبان هيدا وما كيعجبنيش حيت كل واحد وكيفاش كيفهمها. دابا حنا كنرجعنا الا خصنا نعملو شي حاجة خصنا نعملوها على الناس، اما دابا انا احساسي كيقول لي خصك تدخل story يعرفوا الناس احساسك. انا ماشي سهلة عليا في الدار بوحدي، كل بلاصة كتفكرني في اي حاجة، خاطر انا كل ما قادرة نعمل والو. كنجمع غير باش نرتاح وصافي، كنجمع الدنيا وصافي. عرفتوا شحال انا كنتهرب من هاد ستوريات باش ما نبين لكمش الدمعة ديالي، حيت انا واحد الانسانة كنقول اللي فيهم كافيهم هاد الناس اللي كيتفرجوا، اللهم نعطيهم شي حاجة يستافدوا منها. مرة ينوضوا يعملوا حاجة، مرة يسافروا لشي بلاصة، كل مرة وشنو. بكي كنخلي انا ومخد، كنشبع مخد هايدا وكنبقى نغوت، كنبقى نغوت بالله اللي خلقني. كنبقى نقول انا ملي عقلت على راسي وانا كنبكي وانا مدمرة وانا حالتي حاله، ولكن بزاف كنعمل اليوتيوب، نعمل شي حاجة نتسناها كنجبر راسي مصوره في اليوتيوب، كنعمل الانستغرام كنجبر كلشي كيهضر في الدار. انا اي بلاصة كتفكرني في اي حاجة عمل لها مزيونه، صعيب بزاف بزاف. انا عندي عائلتي، انا عندي خوتي، انا عندي خاي كيشوفني وانا ما يبغيش يشوفني في هذه الحالة، ومسكين هو déjà sensible وشايفني شحال تعذبت في حياتي وكنقاوم. عندي بنتي الله يخليها لي يا ربي، لاي واحد كيبغي يدقني منها هي بالضبط. عندي واحد expérience دازت في حياتي، اي واحد كيطلق في هاد الحياة الا ما يكونش يطلق اصلا حتى هي كيتكيو عليها فيها، حيت الانسانة اللي مطلقه صافي كيخرجوا عليها اي حاجة ومن حق الناس يتيقوا، فهمتوا؟ donc دابا كنعاود نفس الحاجة. الله يفرجها، الله يفرجها. انا نمشي نجمع ونصور لكم جمعات. ما نجاوب الناس اللي كيقولوا لي، كاين الناس اللي دخلوا بالخيط الابيض كنقول لكم شكرا بحال اللي قلت لكم في story، ولكن كاين بعض الناس كيقولوا لي خوله انت capable تقدر تكري تفرج دارك، شوف فحال فلانه فحال فلانه. انا اولا ماشي مدلوله. علاش غنقول لكم ماشي مدلوله؟ تنقول لكم انا شنو كنعمل. انا باغية نحافظ على داري، باغية نجمع الشمل ديالي، حيت ال situation اللي انا فيها ماشي ديال واحد كيخونني، واحد كيعطيني بالحقرات في الدار، واحد كيحتقرني، واحد كيعتبرني شارفه، واحد كيعتبرني ما كنعرف لا نلبس لا والو. هو اللي معلمني نلبس، هو اللي معلمني نكون انثى واعرة، هو اللي كيكسيني بال diamant ديالي، بالذهب ديالي، بكل شيء ديالي، هو اللي ردني انثى. كان تايقه في راسي اكثر من اللي جبرني. انا ماشي ما معاياش علاء اللي يقدر مثلا يجي ويهرس لي من اخري عادي ونكمل الحياة معاه، فهمتوا؟ هادشي اللي كاين، ماشي مدلوله. انا ديالي الاخير، وانا عارفه les pages كاملين غادي يهزوا ال story ديالي وداكشي، نقول لكم انه كان غلط، كان يقدر مثلا يتعاقب عليه شي عقوبه، مثلا شي عقوبه ديال سيمانه ما نهضرش معاه مثلا. انا كنعطيكم، mais انا ملي بغيت نشوف قلت راسي كفست انا، فهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ انا اللي كفست على راسي، يعني انا اللي غلطت الغلط اللي ما بقاش كيبان الغلط ديالو فيه واش فاهميني ولا لا؟ mais بعض الحالات ملي كتكون الانسانة مجربه شي حاجة خايبين في حياتها ما خصهمش يتعاودوا لا وبس، هادشي اللي كاين. كنتمنى تفهموني، وكنتمنى اي واحد كيعرفني ولا كيعرف علاء يتدخل بالخيط الابيض، ما يتدخلش في انه يفارقنا، حيت حتى واحد ما كيعرف الخير اللي بيناتنا من غير ربي. حتى واحد ما يعرف ان الا كنت انا معاه وهو معايا يكون خير، احسن من اننا نكونوا بعادين. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن حال ان شاء الله. توحشتكم بزاف، عارفه راسي غبرت عليكم وعارفه بلي تشوشتوا عليا. علاش؟ حيتاش بزاف ديال الاخبار ولاو كيتروجوا دابا علينا انا وحمزه. بزاف ديال الصفحات كيحطوا علينا شي حاجة اللي حنا ما قلناهاش، شي حاجة اللي حنا ما خرجناش بها وقلناها، غير كيشدوا وكيحطوا. المهم داكشي اللي كيقولوا يعني على الطلاق ديالي انا وحمزه، الله يستر، الله يستر. مالكم على هذا الفال؟ مالكم كتفايلوا على الناس بشي حاجة اللي ما قالوهاش وكتبغيو تشفاو وكتبغيو طيحوا على بنادم الباطل وتكذبوا كذوب باش انكم تطلعوا الصفحات ديالكم؟ انا ما عمرني بارطاجيت مشاكلي الشخصيه، ما كنبغيش. نقدر نقول لكم مثلا عندي مشكل ولكن ما كنقولش شنو هو المشكل، صافي كنبدل ساعة باخرى. كنقول عندي مشكل باش الناس اللي كيتصلوا بيا ما كنجاوبهمش يعرفوا علاش ما كنجاوبش. يعني انا ما عمرني خرجت بمشاكلي الشخصية نبقى نقول فيها الناس باش انا ندير مثلا ال buzz ولا باش المهم هادشي ما كاينش. كاين بزاف الناس كيقولوا باللي دايرين فيلم، دايرين افلام، الافلام الصيفيه. المهم كنشوف كاع les commentaires ديال اي post تحط علينا، كنبقى نقرا les commentaires وكنبقى نضحك. انا اولا ما قلت حتى شي حاجه، ما خرجت ما قلت لكم لا تفرقنا لا طلقنا لا حتى شي حاجه. يعني انا كون بغيت ندير فيلم ونكبر هذا الشيء غادي نخرج نبقى ندابزو انا وياه ويطرد معايا كما كيديروا الناس بزاف. المهم حنا ماشي من دوك الناس. انا ما عمر مشاكلي نقدر ندير بها ال buzz، ما عمر نخرج انا ما غنشوفوا. انا اللي غيبغيني غيبغيني هكا بالمحتوى ديالنا اللي كنديرو. انا كيعجبني حب الناس يبغيونا، ماشي يجيو يبربقوا، ماشي يجيو يتشفاو، ماشي يجيو غير، فهمتوا؟ انا باغا داكشي يكون ماشي fake، فهمتوا؟ باغا حب الناس يكون بصح، اللي كيبغيني راه غيتابعني. الناس اللي كيقولوا خانها، غدرها، بدات معاه من ال zéro وغدرها، بدات معاه من ال zéro وخلاها. شوفوا حمزه، بالعكس حمزه، انا بحال تقولوا انا اللي كنت مخاصمة معاه، هو مخاصمش معايا. انا تقلقت vraiment، كنا مخاصمين، تقلقت، جات ديك ساعة الغضب. شوفوا بزاف البنات هنايا غيكونوا بحالي، فاش كيتعصبوا مثلا كتحيد photo profil مثلا في الواتساب مثلا. انا طلع ليا في راسي، انا اصلا كنقول لكم بعض المرات كتشدني الكآبة على السوشيال ميديا، ما كنبقاش حافلاها. صافي نط انا ساعة الغضب، نط كنحيد les photos التصاور ديالنا، صافي تعصبت. كنشوف هاد المشاكل وهادشي كنقول واقيلا راه العين هادي، فهمتوا؟ نط حيدت les abonnés، حيدت الحمزة abonné. المهم صافي انا قلت له راه هذاك ال compte انستغرام، قلت له غنمشي غنبيعو ما يبقاش ديالي. تخيلوا معايا وصلت بيا حتى لهاد الدرجه، نقولوا غنبيعو، ما بقيتش غندير السوشيال ميديا، حتى جات واحد ساعة الغضب وتقلقت. هادشي اللي كاين. وبغيت نقول لكم حتى شي واحد فينا، حتى شي مخلوق ما حياته perfect 100%، حتى شي واحد ما كيعيش الحياة الورديه. كلنا عندنا مشاكل، كلنا عندنا مشاكل، ولكن اش غادي نقول لكم، كاين ناس اللي عندها مشاكل وكتسنى انها تسمع مشاكل الناس الاخرين باش ترتاح وتقول اوف ايوا حتى هما عندهم المشاكل، ايوا حتى هي راه كدابز مع راجلها، وكترتاح. هذوك الناس تيكونوا مراض صراحه، مراض، وكيكونوا فيهم واحد الحسد وما كيبغيوش للناس الخير وكيتمناو للناس الشر. دوك الناس اي وحده بحال هكا راه كنقول لك اختي راه لا حول ولا قوة الا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، فهمتوا؟ يعني بالعكس، واخا يكونوا عندك انت مشاكل تفرحي للناس اللي فرحانين وتبغي للناس الخير باش انت ربي يسهل عليك وتولي حياتك مزيان. كاين الناس اللي ما كتبينش مشاكلها، ما تعرفوا عليها والو، غتبقى تبان لكم هذيك الانسان. مثلا des couples ما كيبينوش نهائيا المشاكل ديالهم، كيبانوا لكم des couples زوينين وما كاينش بحالهم perfect. لا، شوفوا كاع les couples اللي في السوشيال ميديا، خارج السوشيال ميديا، كاع الناس عندهم مشاكل. انا كنت باغا زعما ما نبين لا مشاكل لا والو، ولكن بنادم ما كيرحمش، ناض وكيدير عليك هادشي. في خباركم كاين بنادم مثلا كيكون مريض، شحال من مرة وقعات كيكون مريض وكينوضوا الصفحات تيكتبوا عليه بلي راه مات والسيد باقي عايش وبغاو يقتلوه. لا راه شي حاجة راه بزاف. شوفوا ما عمركم تيقوا داكشي السوشيال ميديا. تتسمعوا الحاجة من فم بنادم عاد تيقوا عاد تقولوها، وما تبقاوش تسربوا على الناس شي اخبار ما كاينينش باش تخليو الناس اخرين يتشفاو. راه كاين الناس اللي كيتشفاو، شوفوا راه كاين الناس اللي كيبغيو لك الشر. بغيتكم تعرفوا اي حاجة مكتابه مكتبها لينا ربي غادي توقع، واخا تعيا تخبي من العين. راه الناس برا السوشيال ميديا وكاع راه تقدر غا جارتك تعينك، صاحبتك تعينك، عائلتك يشوفوك يعينوك. راه العين ما هارب منها حتى شي واحد فينا، واللي مكتبها لينا سيدي ربي راه غادي توقع سواء بغينا ولا كرهنا. يعني ما تبقاوش ديروا السوشيال ميديا مع هذا الشيء. وزيد نقول لكم واحد الحاجه، شوفوا المشاكل كاينين سواء كنتي في السوشيال ميديا ولا ما كايناش، غيطراو لك مشاكل. كما قلت لكم حتى شي واحد ما هارب من المشاكل، ولكن خصنا نعيشوا دوك المشاكل ديالنا ونحلوهم ونعطيو لراسنا الوقت شوية ونصبروا شويه. المهم هادشي راكم عارفينه، يعني بركة ما تبقاوش تشفاو في الناس وتسناو ليهم الشر وداكشي. عافاكم خليو قلوبكم تكون بيضاء وتمناو الخير للناس. راه الا ما تمنيتوش الخير للناس راه داكشي غيرجع عليكم، قسما بالله لا غيرجع عليكم. الدنيا راه دواره والصمته كدور والبزيم كيقصح. نقول للناس اللي كانوا كيسولوا فيا واللي خايفين عليا واللي باغيين لي الخير واللي كينصحوني كيقولوا لي هاجر عافاك ما تفرقيش انت وحمزه، راكم احسن couple كنشوفوكم وانتم هما اللي كتعطيونا شوية الامل وهادي وهادي وهادي. شوفوا شكرا لكم بزاف، والله شكرا لكم من القلب، كنبوسكم وحده وحده. vraiment دوك الميساجات كيفرحوا، واخا هي زعما انا ما مفرقاش مع حمزه، ولكن كنشوف الحب ديال الناس وانهم باغيين يوقفوا معاك في المشاكل، واخا داك المشكل ما كاينش، ولكن كتقول انت شو سبحان الله، حب الناس راه ما كيتباع ما كيتشرى صراحة لله. وكنبغي نقول لكم انا وحمزة بخير دابا، اش غنقول لكم، بخير تصالحنا. انا وحمزة كنبغيو بعضياتنا بزاف بزاف بزاف، وما كنقدرش زعما نبقى بلا بيه، تنتوحشوا بعضياتنا والله يخلينا بعضياتنا.